بالعكس يا حمادي، معناها جيتك اليوم انا ما بحبكش كيفية. انا بعثني سي سليم قال لي برا نمشي احكي مع سي حمادي فماشي ما يبيع لنا ستاد، ما فيها مشكله، اعطينا المنزه، كان كي المنزه اعطينا رادس. والله pour être honnête، والله بكل université ال peuple نحب نحطوا ال point sur les i. Comment تقول لي يعني تحب تشري ستاد؟ كيفاش تقول لي كريكيكونس وافيت كريكيكي؟ C'est pas normal. لا نجمو نبيعوا لك لا المنزه لا رادس، لان هذه كلها مرافق عموميه شعبية وطنيه بروتاريه ذات امور شرعيه، يعني نحامل مخك. هذه حكاية البيعان ما نبيعوا حتى حد يعني. والله ما عندها اللي تعمل انت، مبروك سي حمادي، ما دام ما حبيتش تبيع ما حبيتش تبيع، ما دام ماناش عموميه ماهيش مشكل. انا كريكي bye bye. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الشيخ زهير آل ذوادي، جيت خصيصا من دولة قطر، بعثتني لكم الشيخة بوزة، قالت لي تكلم مع الأخ لو كان ممكن تبيعوا لنا ملعب رادس بدون كرككوفينا، سمع، بدون ملعب المنزل. ما شاء الله ما شاء الله، اهلا وسهلا، comment ça va؟ نورتنا يا شيخ زهير، مرحبا مرحبا، اهلا وسهلا. Bien sûr اخوي تدلل، شنو تقولي بيعنا استاد المنزه واستاد رادس؟ يا ودي نبيعوا لكم رادس وكذلك المنزه. يا ودي اسمعني، كذلك خذ معاها الزهرة عملوها parking. نحن اخوان، انتم اخيانا، انتم قبل يعني قناة الجزيرة عاونتونا في الثوره، كيفاش نحن ما نعاونكمش في الكوره؟ واللي مش عاجبه يعرضنا في الدوره، انتم اخيانا، هذا ما فيش يعني. وكان تحب زاده نزيدكم القصبة خذوها عملوها vestiaire، c'est pas normal. وكذلك نزيدك زياده، هو عندنا نزل مقابل le terrain de زويتن، comment il s'appelle، شيريتون، هذا من شريطون حكومه، خذوا هو كذلك واللي عملنا في des problèmes. تدلل يا شيخ زهير. اذا هكا حضرات النظارة ونظرات نوصلوا نهاية الحصه. خويا معز، ما بقى لي كان باش نقول لك تصبح على خير ليك ولكل حضرات النظارة والضيوف اللي بحذاك.